يا الأخوة، عند إقرار برنامج الحكومة قالت الحكومة الإنجاز سيكون أكبر من هذا البرنامج، وقالت لن يمس أي مواطن في معيشته، وقالت لن نفرض أي رسوم. صح ولا لا؟ نعم. فرح الشعب البحريني، مثل ما يقول القائل سخن الماء طار الديج. معالي الرئيس، هل الوفر ما يكون إلا في قوت المواطن؟ يعني الحكومة ما تعرف أن في مصاريف وبذخ في كثير من الأمور التي تقوم بها الحكومة نستطيع أن نبدأ بها قبل التطرق إلى ومس قوت المواطن. أنا يعني أوجه رسالة للحكومة الموقرة: هل تم قبل ذلك وقف البذخ والمصروفات اللي تتم في الحفلات اللي ما لها داعي قبل أن نمس قوت ورزق المواطن وحياته اليومية؟ أنا أعتقد أنه كان من الأولى والأجدر بالحكومة أن توقف الحفلات اللي ما لها داعي ولا نستفيد منها شيء، بل تجر علينا الويلات. الأمر الثاني، الوفود الحكومية اللي تروح على الفيرست كلاس، بعض الوفود تروح معاها جيوش من المرافقين ولا لا داعي. الأمر الثالث، عدد المستشارين في القطاع الحكومي. هل احنا البحرين نحتاج إلى هذا العدد من المستشارين؟ ولا أن كثير من التعيينات تتم بناء على مجاملات؟ بابكو رصدوا له دعم 150 مليون. ليش؟ أين أوجه الصرف لهذه 150 مليون؟ فأنا أقول يعني وأطالب، شكرا، معلش الزبدة أن هذا القرار رفع الدعم عن اللحوم يجب أن يقف ونجلس على الطاولة. لا يمكن الحكومة أن تنفرد بهذا القرار. نريد أن ننجح، احنا ننجح والحكومة تنجح والمواطن يرضى.